السلام عليكم ورحمة الله إخوتي المتابعين من العراق في هذه النشرة، والتي نركز على ضربات البرق التي تضرب بغداد وبعض المناطق، أجزاء تقريبا 40% من العراق في هذه اللحظات تشهد وميض البرق بشكل مكثف ومكثف جدا. أجواء معلش الزوابع الرعدية ليست هينة. هناك ضربات عديدة في عدة مناطق، هنا في أربيل، في كركوك، في بهجاء ما فهمت لا ما فهم، وتكريت، في هيت وفي بغداد. كل هذه المناطق تشهد في هذه اللحظات ضربات من البرق، وكذلك بعض الأمطار تهطل هنا وهناك. طبعا ضربات برق ورعد كثيفة وشبه غزو للعراق في هذه اللحظات من هذه الضربات البرق. بالنسبة للمناطق الجنوبية من كربلاء وكل المناطق والكوت وكل هذه المناطق لا تشهد في هذه اللحظات أي نوع من البرق. هناك بعض المناطق ضربتها الزوابع الرعدية قبل فترة من الآن، لكن لازال راحت بغداد. هناك أمطار قريبة جدا من بغداد وزوابع رعدية تضرب قبل قليل جدا جدا. يعني أجواء جد رائعة في العراق، أجواء وميض وممتازة. نأمل أن يكون الفيديو قد نال إعجابكم واستحسانكم أخوتي المتابعين من العراق. دمتم بخير والسلام عليكم.